السلام عليكم، اهلا بيكم في قناة كروشيه كافيه. النهاردة هنشوف طريقة عمل شال مستطيل شكله رائع وسهل جدا جدا، حتى المبتدئين يقدروا يطبقوه معايا بسهولة. ومش لازم يبقى شال مستطيل، ممكن يعملوه سكارف او كوفية، لانه هما سطرين بس بنكررهم. الغرزة كلها عبارة عن عواميد وسلاسل. الشال ده انا استخدمت فيه خيط اليز انكرا جولد، وهو خيط مهير شتوي لانه الجو لسه يعتبر بارد، بس لانه الغرزة دي خفيفة وتعتبر برضو صيفي، فانت تقدري تعملي نفس الشال وتستخدمي خيط صيفي زي اليز ديف او غيره. وهوضح لكم اثناء الفيديو مقاس الابره وعدد السلاسل اللي تبداي بيه لو انت عاوزه تعملي شال صيفي، فان شاء الله تستفيدوا. تعالوا على طول نبدا في الفيديو. بالنسبة للخيوط طبعا تقدري تشتغلي الشال بأي نوعية خيوط انت عاوزاها، بس هتستخدمي معاه إبرة كروشيه أكبر من المعتاد على الأقل بدرجة ونص أو درجتين. أنا بالنسبة لي هستخدم خيط إليز أنجرا جولد، ده خيط مهير في نسبة 20% صوف طبيعي، وموجود منه ألوان سادة وفي ألوان باتيك أو جنجا، وهعرضها لكم بعد شوية. لو انا هشتغل بيه على فتله واحده هستخدم معاه ابره كروشيه مقاس 2.5 مللي، بس انا هشتغل بيه على فتلتين دبل وهستخدم معاه ابره كروشيه مقاس 6.5 مللي. طيب ممكن حد يقول لي ليه مقاس الابره كبير، ما ممكن نشتغل بابره 4 او 5 مللي؟ اولا احنا عاوزين الشغل يخلص في وقت اسرع، وثانيا لازم الشيلان تكون بتدفي وفي نفس الوقت وزنها خفيف، بحيث ما تحسيش انك يعني شايله بطانيه على كتفك. لا، احنا عاوزين حاجه ناعمه وعمليه تقدري تشيليها على ايدك او تحطيها في شنطتك وتبقى معاكي في اي وقت. فكل ما بنكبر في مقاس الابره كل ما الشغل وزنه وتقله بيقل. ده طبعا بالاضافه ان خيوط المهير نفسها بتبقى ناعمه وشكلها راقي جدا، وفي نفس الوقت بتدفي ووزنها خفيف بعكس الخيوط العاديه. هبدأ شغلي الأول بشرح خطوات عمل الغرزة، بعد كده هوضح لكم ازاي طبقتها على الشال وكل التفاصيل اللي انتوا عاوزين تعرفوها، بس المهم دلوقتي انه نفهم خطوات عمل الغرزة. الغرزة دي عشان نبدأها لازم نبدأ سلسلة مكونة من مضاعفات رقم 10 زائد 4، بمعنى انه هتشتغلي 10 سلاسل وبعدين 10 سلاسل وهكذا لحد ما السلسلة توصل معاكي للعرض المطلوب للشال. بعد كده في الآخر خالص بتزودي عليهم كمان 4 سلاسل. انا هشرح لكم طبعا على نموذج مصغر. انا هنا بدأت ب 30 سلسلة، دي مضاعفات رقم 10، وبعد كده هزود عليهم في الاخر كمان 4 سلاسل. 1 2 3 4. فانا هنا في النموذج اللي بشرح عليه بدأت ب 34 سلسلة. بعد ما بنوصل للعدد المطلوب من السلاسل هنبدأ في السطر الأول من الغرزة، وهنفوت أول 3 سلاسل 1 2 3. في السلسلة الرابعة هشتغل غرزة عمود، فهلف الخيط وبعد ما فوتت ال3 سلاسل هروح على السلسلة الرابعة وهشتغل غرزة عمود.
غرزة العمود دي هتبقى رقم 2 لانه الثلاث سلاسل اللي احنا فوتناهم دي غرزة العمود رقم 1، والعمود اللي في السلسلة الرابعة ده العمود رقم 2، فكده عندي 1 2 في نفس السلسلة هزود عليهم كمان عمود، فكده بقى عندي 3 عواميد. بعدهم سلسلة واحدة هلف الخيط في نفس السلسلة، هشتغل كمان 3 عواميد، 1 2 3، فبقى عندي بالشكل ده كده 3 عواميد سلسلة 3 عواميد. بعدهم 3 سلاسل، 1 2 3، هعد 4 سلاسل او هفوت 4 سلاسل، 1 2 3 4، في السلسلة الخامسة هشتغل غرزة حشو. يبقى انا بعد ما خلصت الصدفة اشتغلت بعدها 3 سلاسل، فوتت 4 سلاسل، وفي الخامسة اشتغلت حشو. بعد غرزة الحشو 3 سلاسل، 1 2 3، وبرضو هفوت 4، 1 2 3 4، في الخامسة هلف الخيط وهشتغل صدفة 3 عواميد سلسلة 3 عواميد، كده 1 2 في نفس السلسلة، 3 سلسلة واحدة، وفي نفس السلسلة كمان 3 عواميد. اوكي، بعد كده هكرر بعد ما بخلص الصدفة 3 سلاسل، 1 2 3، وافوت 4 سلاسل، 1 2 3 4، في الخامسة حشو. بعد غرزة الحشو 3 سلاسل، 1 2 3، هلف الخيط وهفوت 1 2 3 4، في الخامسة صدفة 3 عواميد سلسلة 3 عواميد في نفس السلسلة. بعد ما بخلص الصدفة 3 سلاسل، 1 2 3، بعدهم في السلسلة الخامسة ناخد بالنا احنا اشتغلنا هنا خلاص، فدي السلسلة اللي بعدها 1 2 3 4، في الخامسة حشو. بعد غرزة الحشو 3 سلاسل، وهنا فاضل عندي آخر 5 سلاسل، 1 2 3 4، في السلسلة الخامسة والأخيرة هشتغل صدفة، فزي ما بدأت السطر بصدفة فهنا برضو هنهي السطر بصدفة 3 عواميد سلسلة 3 عواميد. أنا كده خلصت السطر الأول، صدفة بعدها 3 سلاسل، وبعدين غرزة حشو 3 سلاسل صدفة بعدها 3 سلاسل، وهكذا. ده شكل السطر الأول. هبدأ في السطر التاني، وبعد كده هيبقى كل شغلنا عبارة عن تكرار السطر رقم 2 و3، فده السطر رقم 2. هبدأ ب3 سلاسل، 1 2 3، وهلف الخيط واروح على فراغ الصدفة الناتج عن السلسلة، اشتغل فيه برضو صدفة 1، برضو 3 عواميد سلسلة 3 عواميد، كده ده العمود رقم 2، بعديه 3 عواميد في فراغ الصدفة، بعدهم سلسلة في نفس الفراغ كمان 3 عواميد. فبعد ارتفاع ال3 سلاسل رحت على فراغ الصدفة واشتغلت فيها برضو صدفة 3 عواميد سلسلة 3 عواميد. بعدهم هروح على الفراغ اللي هنا اللي هو الناتج عن ال3 سلاسل قبل غرزة الحشو، فناخد بالنا في هنا فراغ قبل غرزة الحشو وفراغ بعد غرزة الحشو،
فبعد ما خلصت الصدفة مش هلف الخيط ولا اي حاجة، هروح على طول على الفراغ هنا وهشتغل غرزة حشو. 3 سلاسل، 1 2 3، وهروح على الفراغ اللي بعديه وهشتغل حشو. شوفوا انا كده اتشكل عندي زي مثلث. اوكي، بعد ما خلصت غرزة الحشو هنا هلف الخيط واروح على طول على فراغ الصدفة، 3 عواميد سلسلة 3 عواميد. بعد ما بخلص الصدفة بروح على الفراغ الناتج عن ال3 سلاسل بشتغل فيه حشو، 3 سلاسل، 1 2 3، وبروح على الفراغ اللي بعديه وبشتغل فيه حشو. بعد ما بخلص غرزة الحشو بلف الخيط وبروح على طول على الصدفة او فراغ الصدفة واشتغل فيه كمان صدفة. بعد ما بخلص الصدفة بروح على طول على الفراغ اشتغل حشو. بعد الحشو 3 سلاسل، بروح على الفراغ اللي بعديه حشو، ألف الخيط وأروح على الصدفة الأخيرة وأشتغل 3 عواميد سلسلة 3 عواميد. بعد ما وصلت لنهاية السطر واشتغلت في الصدفة الأخيرة عشان أنهي السطر بلف الخيط وبشتغل غرزة عمود هنا في ارتفاع ال3 سلاسل اللي احنا فوتناهم في السطر الأول. فهنا عندي دول عمودين وده ارتفاع ال3 سلاسل، فهنا في السلسلة الثالثة بشتغل غرزة عمود وبسحب الخيط لفوق بحيث انه ارتفاع غرزة العمود يبقى بنفس ارتفاع الصدفة. انا كده خلصت السطر التاني. هبدأ السطر التالت وارتفع ب3 سلاسل، 1 2 3، ألف الخيط واروح على طول على الصدفة اشتغل فيها برضو 3 عواميد سلسلة 3 عواميد. احنا في كل الاسطر اللي هنشتغلها في الغرزة دي الصدف هيفضل ثابت 3 عواميد سلسلة 3 عواميد، التغيير بس بيبقى في الغرز او اللي هي السلاسل اللي ما بين الصدف، فدايما هيبقى الصدف عندنا ثابت 3 عواميد سلسلة 3 عواميد في الفراغ. دلوقتي السطر هنا اتشكل عندي مثلث، فهو ده اللي احنا هنبدأ نشتغل فيه. فبعد ما خلصت الصدفة هنا هشتغل بعدها 3 سلاسل، 1 2 3، هروح على المثلث اللي هنا هنسميه مثلث وهشتغل فيه غرزة حشو. بعد الحشو 3 سلاسل، 1 2 3، وهلف الخيط على طول واروح على فراغ الصدفة واشتغل فيه 3 عواميد سلسلة 3 عواميد. بعد ما بخلص الصدفة هنا عندي المثلث ده، فده اللي هيعلم لي السطر. فهنا بعد الصدفة 3 سلاسل، 1 2 3، وهروح على الفراغ غرزة حشو 3 سلاسل وألف الخيط واروح على طول على الصدفة. بعد الصدفة 3 سلاسل هروح على الفراغ اللي هنا حشو 3 سلاسل، ألف الخيط واروح على الصدفة الأخيرة. بعد الصدفة الأخيرة هلف الخيط وهنا في ارتفاع ال3 سلاسل اللي في السطر اللي قبليه هشتغل غرزة عمود. فهنا ده عندي 3 عواميد الصدفة، هنا قبلهم في ال3 سلاسل، ففي ارتفاع السلسلة الثالثة هشتغل غرزة عمود وهفرد الخيط عشان ارتفاع العمود يبقى بنفس ارتفاع الصدفة. أنا كده خلصت السطر رقم 3.
دلوقتي كل اللي هعمله ان هرجع تاني اكرر السطر رقم 2، هرتفع ب3 سلاسل، 1 2 3، الف الخيط واروح على طول على فراغ الصدفة اشتغل فيه 3 عواميد سلسلة، 3 عواميد. بعدهم هنا في عندي الفراغين، فده معناه انه بعد الصدفة مش هشتغل 3 سلاسل، لا هروح على طول على الفراغ هشتغل فيه حشو عشان اخد ميل الصدفة. بعدهم 3 سلاسل، 1 2 3، اروح على الفراغ اللي بعديه حشو. انا كده اتشكل عندي المثلث اللي هشتغل فيه في السطر الثالث او تكرار السطر رقم 3. انا دلوقتي لسه في السطر رقم 2، فهكمل بعد الحشو هلف الخيط واروح على الصدفة. بعد ما بخلص الصدفة عشان اخد ميل الصدفة هروح على طول على الفراغ اللي هنا واشتغل على طول حشو. بعد الحشو 3 سلاسل، وفي الفراغ اللي بعديه حشو. بعد الحشو على طول بلف الخيط وبروح على فراغ الصدفة. بعد ما خلصت الصدفة الأخيرة هلف الخيط وهشتغل هنا في ارتفاع السلاسل. ناخد بالنا ده هنا 3 عواميد الصدفة، ده ارتفاع ال3 سلاسل اللي أنا بنهي فيه الشغل. هنا في السلسلة الثالثة بشتغل عمود. بعد ما بنخلص تكرار السطر التاني هنبدأ نكرر السطر التالت 3 سلاسل، وهو بالظبط نفس السطر التاني بس بيبقى في بعد الصدفة 3 سلاسل وقبلها برضو 3 سلاسل، وبنعلمه انه بيبقى في المثلث او الفراغ اللي على شكل مثلث، عشان انت ممكن لو سبت الشغل ممكن تبقي ناسية انت في تكرار السطر التاني او التالت، بتعرفي تكرار السطر الثالث من الفراغ اللي على شكل مثلث. فبعد ما ارتفعت ب3 سلاسل هنا في الفراغ صدفة، بعد الصدفة 3 سلاسل، وهروح على الفراغ حشو، بعدهم 3 سلاسل، واروح على الصدفة اللي بعدها. وهنا وصلت للصدفة الأخيرة في تكرار السطر الثالث، فبعد الصدفة الأخيرة مش هشتغل سلاسل، هلف الخيط وانهي السطر واروح على ارتفاع ال3 سلاسل اللي في السطر اللي قبليه. هنا في السلسلة الثالثة هشتغل غرزة عمود، بعدها برتفع ب3 سلاسل وبكرر السطر الثاني. دلوقتي انا فضلت اشتغل في الشال بنفس خطوات الغرزه اللي احنا شفناها لحد ما طول الشال وصل لمتر و80 سنتي. واخر حاجه هنا عندي طبعا تكرار السطر الثالث، وهبدا اشتغل بس سطر اخير عشان اساوي الاطراف وتبقى بنفس شكل السطر اللي انا بدأت بيه. فهنا عندي دي الناحية التانية من الشال، أول سطر في الشال، فعاوزة السطر الأخير برضو يبقى شبه أول سطر بدأنا بيه، يبقى مستوي بالشكل ده كده. فبعد تكرار السطر الثالث هبدأ أشتغل السطر الأخير، وهيبقى عبارة عن إنه برضو برتفع ب3 سلاسل كده، 1 2 3. بعد ارتفاع ال3 سلاسل هروح على الفراغ، فراغ الصدفة على طول، مش هشتغل بقى عواميد ولا اي حاجة، هروح على طول على فراغ الصدفة وهشتغل فيه غرزة حشو. بعدهم 3 سلاسل، 1 2 3، وهروح على الفراغ اللي هنا غرزة حشو، 3 سلاسل، الفراغ اللي بعديه حشو. فهيبقى السطر الأخير كله عبارة عن سلاسل مفيش فيه أي عواميد. بعدهم 3 سلاسل، أروح على فراغ الصدفة حشو، 3 سلاسل، أروح على الفراغ اللي بعد الصدفة والفراغ اللي بعديه
وفراغ الصدفة. بعد ما بوصل لنهاية السطر واخر حاجة هنا عندي غرزة حشو بعدها 3 سلاسل، وهنا في الفراغ الاخير بعد ال3 سلاسل هشتغل اخر غرزة حشو بعدها سلسلة وهقص الخيط وانهي الشغل. بالنسبة للشراشيب هبدأ اضيفها في الفراغات الموجودة هنا. اوكي، ولو انت برضو حابة تضيفي داخل فراغ الصدفة نفسه مفيش مشكلة، لكن انا بالنسبة لي هكتفي بالفراغات الناتجة عن السلاسل. بالنسبة للمقاسات فالمفروض عرض الشال يتراوح من 50 ل 60 سنتي، وطول الشال يتراوح من 1.80 سنتي لحد 2 متر. ما تحاوليش تزودي في عرض الشال عن 60 سنتي واللي هيتحول لبلانكت او بطانية، وبرده ما تزوديش في الطول عن 2 متر. وخلي بالك انه برده لما بنكوي الشال المقاسات بتزيد وبتتفرد شوية. فانا عشان اعمل الشال ده بدأت بسلسلة طولها حوالي 55 سنتي، دي اللي هتشكل لي عرض الشال. وبالنسبة لسمك الخيط ومقاس الابرة اللي انا بشتغل بيهم عدد السلاسل وصل ل 70 سلسلة اللي هم مضاعفات رقم 10، وزودت عليهم في الاخر خالص 4 سلاسل، فاجمالي عدد السلاسل اللي بدأت بيه للشال 74 سلسلة. واشتغلت طبعا بنفس الخطوات اللي شفناها للغرزة لحد ما طول الشال وصل ل 1.80 سنتي. بالنسبة لعدد الصدف الموجود في كل سطر بالعرض برضو عشان تبقوا عارفين، فعدد الصدف هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 8 صدفات طبعا ثابتين في كل سطر. وبالنسبة لعدد الصدف الموجود في طول الشال بالكامل وصل ل 41 صدفة. فلو عدينا من هنا من بداية الشال لحد ما يعني لحد طول الشال للآخر هيوصل عدد الصدف ل 41 صدفة. لو انت هتعملي الشال صيفي وهتستخدمي خيط ارفع زي اليس ديبا، هتشتغلي على ابرة مقاس 3.5 او 4 ملي، وهتبدأي ب 84 سلسلة. كده احنا خلصنا شغلنا. ان شاء الله تستفيدوا وتستمتعوا بفيديو النهاردة، واشوفكم ان شاء الله على خير الفيديو اللي جاي، والسلام عليكم ورحمة الله.